كما قلت أنا، الزواف كانوا في مختلف مناطق الوطن. التصويرة الأولى في وهران، الثانية في قسنطينة، وهذه مقبرة تاعهم تاع الزواف هنا في سطيف، هنا في تلمسان الغزوات كانت تكنة تاع الزواف سكيكدا، هذا الرمز تاعهم تاع الزواف.